شنقول انا دروك للجوارين و la famille؟ ياه الله يجيبها لهم، غادي يضحكوا عليا ويستشفوا حتى ما يقدوش. يا ناس عيدت وتهنيت، وانا في السويقة كل يوم نبات. هاو درك ما نعيطش ولا كيفاه؟ السلام عليكم. لطفي. استاذة. شراه جايبك منا؟ كنت نشري فيك كبش العيد. كبش العيد؟ اه. وين راه؟ اه هو. يا الله يجيبها لك. يا درا استاذة عجبك؟ هذا خروف صغير. قولي والله. ها والله راك عمى ولا باغي تعمى؟ حلف امك شو حل نشوفك لا اثنين ولا اربعة، والله لا نيشان حشاوهالي على بالك. يا الله يجيبها لهم هاد المواله، العيد ردوه business. بصح في السوق كان يبان لي كبير. خاطرش انت فتاتها. يا العيد هذا خلاني استاذة نسوفري مقوانا. غلط فمك عليا، انا في الغنا والحال بين. اكيد نتفكر خروفي داودت الشر. الدمعان واللي نبكي. ما تبكيش معاه. استاذة لما نشكي. نروح نرده ونجيبو واحد اخر. déjà باغي نشري انا ثاني. يحلوا باب السوق الخروف توحشتها الحاجة. هذا الخروف يعرف يرقص وكاع. والله لا عجب. يعرف ثاني يلعب synthé. هيا كنت تجيب مانيني تعيط به وصاي. هيا هو اللي باعه لي. ما تقوليش شريته على مانيني. او شريته عليه. يا الله يجيب لها. مانيني ولا موال؟ واه شرا غنم البارح وعاودها البيع اليوم. دعوة الشر. عاودي هذه سموها دعوة خير، العام الجاي ندورها غنم انا ثاني. انت خروف حسبته كبش باغي تولي موال. تمشى تمشى.